السلام عليكم يا معشر الحباب، مجمعين عاوتاني في هاد الجلسة الإخبارية اللي غتبرد لكم الغدايد. هاد الأيام الدنيا ولات بحال شي عرس نايضة فيه المضاربة عند مول ال disc jockey. العالم شاعل عافية بين ميريكان وإسرائيل وإيران، وحنا هنا في المغرب السي عزيز أخنوش كيقول لنا زيروا السمطة ونقصوا من المصاريف وراه غنطيروا في السما بالنمو. واش هادشي كيتصدق ولا غير كنحلموا؟ اجي ندخلوا في التفاصيل ونفرتكوا هاد الرومانة حبة حبة. نبداو بالقربالة اللي نايضة في المحيط. إيران صيفطات صواريخ لواحد القاعدة أمريكانية بريطانية وقالت لهم هاك بلاك. والشينوا اللي ديما متبعة سياسة الحيط الحيط قالت لهم أنا محايدة، دابزو ولا تصالحوا، المهم بيعوا ليا وشريو معايا. أما هذاك سانشيز ديال صبليون ناض لهم نيشان وقال الميريكان وترامب أنا ما عجبنيش هاد العجب، وضرب لهم الحسابات كاملة في zéro. القضية ولات بحال شي طرح ديال الكارطة، كلشي.